والشريف، هذيك راه القهوة ديالي. اللي في جهدك ديرو، راه انا هو بورعده. الا كنتي كتسمع بيه، الا فهمتي، الا ما فهمتيش غنفهمك. عطيني غير قهوة ديالي امسخو الوالدين، وشرب قهوة اخرى على حسابي. فضلتي كاس قهوة على حياتك المسخوط الوالدين. اصلا هاد النهار انا داز عندي معكس، ملي فقت في الصباح لقيت الماء مقطوع، ومول الكرا واقف ليا عند الباب، والموتور ديال الخدمة شفروا ليا الشفاره وجراو عليا من الخدمة، ومراتي طالبه الطلاق. حتى الكاس ديال القهوة حطيت فيه السم باش ننتحر، وجيت انت شربتيها بورعده. نتوما بثلاثة باغيين تخدموا، ولكن حنا خاصنا غير واحد وتكون عنده كفاءة وتجربة. غادي نسول فيكم كل واحد جواب، اللي جاوب صح هو اللي غادي يخدم معنا. غنبداو بيك حتى الاول، شكون اللي ربح، ريال مدريد ولا برشلونة؟ برشلونة هي اللي ربحات سيادة المدير. وانت شكون اللي انتصر في معركة البدر، مسلمين ولا الكفار؟ انتصر مسلمون في المعركة أساعدة المدير 17 رمضان سنة الثانية للهجرة. وانت غتعطينا خلاصة شنو فهمتي من هاد الأسئلة؟ اللي فهمت انا سعادة المدير هي المسلمين غاديين يلعبوا مع ريال مدريد في النهائي ال finale. انت اللي غتخدم معانا، وانتم بجوج خبطوا الباب من وراكم. السلام عليكم سي بارك. اهلا سي ابراهيم. راني جيت بغيت نخطب لولدك لبنتي. واش حنا غنلقاو مخير منك؟ بارك الله فيك السي بارك. واش بنتك خدامه شي خدمة وعندها شي salaire مزيان؟ بنتي تبارك الله خدامه وعندها salaire 12000 درهم في الشهر. المهم اللي غنقول لك انا ولدي راه خاصو محل بوحدو. راه عندها l'appartement ديالها. ايوا دابا خاصنا نشوفو راي العريس شنو هو اللي غادي يقول لينا. واش انت قابل يا ولدي تزوج بنت سي ابراهيم؟ قابل الوالد الا دوزت ليا permis وشرات ليا الطوموبيل. دوزك permis وتشري لك الطوموبيل وتقسم معايا ال salaire ديالها حتى هو. ما قلتي عيب ولدي، تقسم معاك حتى ال salaire ديالها. وما نبغيش شي واحد يجي لعندي الدار من عائلتها. عندكم بزاف ديال الشروط السي بارك، ولدك خليه باير عندك. انا راه غادي العرس ديال ولد عمك، واش ما عرضتش عليك حتى انت؟ حتى انا عرض عليا امشيت، ولكن رجعت بالزربه. ومالك رجعتي وما بقيتيش حتى تعشيتي؟ على غير جي وتعشى. اسمع مزيان نعاود ليك. ملي وصلت قاعة الافراح لقيت جوج تاع بيبان، باب مكتوب عليه فاميلة العريس وباب الاخر مكتوب عليه فاميلة العروسة، ودخلت من الباب اللي مكتوب فيه فاميلة العريس، وزدت واحد جوج خطوات اخرين لقيت جوج بيبان عاوتاني، واحد مكتوب عليه العيالات وواحد مكتوب عليه الرجال، ودخلت انا مع الباب اللي مكتوب عليه العيالات، ومشيت واحد جوج خطوات لقيت جوج بيبان عاوتاني، واحد مكتوب عليه لي هاز معاه ال cadeau والاخر مكتوب عليه لي ما عندوش cadeau، وانا دخلت من الباب اللي ما عندوش ال cadeau. كيفك انت دابا اللي غادي وما عندكش cadeau؟ ومشيت واحد جوج خطوات اخرين وانا نلقى راسي في الشارع، وانت اللي كتقول لي علاش ما بقيتيش حتى تعشيتي، على انا كرهت. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم وفي عرسهم. واسي العبد. على مالك المزابي، على شنو عندك؟ على مازال ما بغيتيش تزوج خلاص؟ غير غادي نتساقر ان شاء الله ونتزوج. من احسن اسي العبدي بقى غير بلا زواج. على ماشي من حقي حتى انا نتزوج. بغيتك تلقى ليا شي حل اسي العربي. مراتي. ما مراتك؟ ما كنخلي ما نجيب، الثلاجة عامرة، القفه عامرة، ولا هي عقلات على الخير. غادي نعطيك واحد الحل. هي انا قلتيها ليا دركا. اي واحد مجوج خاصو ملي يفيق في الصباح يبوس يدين مراتو. يبوس ليها حتى رجليها. لما كانش مجوج السي العربي بحال هاد السيد شنو خاصو يدير؟ ولا ما كانش مجوج خاصو يحمد الله ويشكره على النعمة اللي هو عايش فيها.